السلام عليكم، يعطيكم العافية اخواني. اليوم حابين نتسلى شوية وحابين هيك يعني تغير جو شوية، نبعد شوية عن جو الميكانيك وجو السيارات والشغلات هاي. طبعا في عندي وصلة HDMI خربانة، ووصلة ثانية بس من نوع ثاني كمان برضو خربانة. بس ايش الخراب هو فيها؟ بس بالفيش نفسه، الكيس المعدني اللي بيجي حوالي البنات مكسور. طبعا الطرف الثاني كويس شغال بالنسبة للوصلة، واحد منهن، والثاني نفس الاشي، الثنتين في طرف شغال وطرف خربان. فقلت خلينا نتسلى فيهن، جبتن قلت خلينا اقص هالفياش واجمعهن على بعض. بس ايش المشكلة اللي واجهتني؟ انه كل وصلة من نوع، والويارات اللي موجودة فيها كل واحد له لون شكل. طبعا بهاي الحالة يعني بقدرش اني اجمع الالوان اللي بتتشابه على بعضها واللي ما بتتشابهش اتركها. طبعا لا، لازم يكون في عملية فحص، وبدك جهاز تفحص فيه، وبدك تشوف وين السيليكات ذا اي بن من البنات. يعني في حوالي 19 بن طبعا كل فيش. ومش كل البنات طبعا بتكون فعالة، طبعا لازم يكون في بنات يعني بتلاقيها نفس المصنع متجاهلها، لانه مش ضرورية بتلاقيها، او انها ما بتخرج داتا للجهاز اللي بدنا نركب عليه. فعملت فيديو يعني طبعا راح يكون الشرح يعني تابع للفيديو، وراح نشوف الوضع عن شلون راح نجمع، وراح نلحم السلاك، راح نفحص. طبعا قبل ما نلحم لازم نفحص، وبعد ما نلحم لازم نفحص برضو كمان. وراح نشوف ان شاء الله شلون وضع الفيديو. يعني بدي اشوف شلون هسه. خلينا نتابع الفيديو، ومع الشرح ان شاء الله راح نستوعب الموضوع. تسلاية. طبعا يا اخوان، يعني بس ملاحظة، اللي ما عنده طولة بال ولا صبر او جلد ما يشتغل هالشغلة هاي، لانه اكيد راح ينمغص او تفقع عنده المرارة. فنصيحة، اللي ما عنده الجلد ولا طولة بال لا يشتغلها. يعطيكم العافية. طبعا يا اخوان، مثل ما شفنا هون، هاي عندنا الكيبل اللي قلت لكم عنه تبع HDMI. هذا الفيش الاول للكيبل الاحمر. طبعا لاحظوا شلون البنات شلون طالعة، وهذا الكيبل الثاني، وهذا فيشه. طبعا هاي البنات شدوا شلون مكسور. قطعتن انا على كل حال، جهزتن حتى نعمل نربط هسه الاسلاك مع بعض، نشوف شلون الوضع. هاي هسه بورجيكم الاطراف شلون لما قطعتن، وبعدين بدنا نربطهم مع بعض بدل الفياش هذول اللي احنا قطعناهن. وبهيك احنا بصير عندنا وصلة طويلة، قطعة واحدة نستفيد منها لأي أجهزة ثانية ممكن بدها مسافات بعيدة. طبعا راح نلحم ونلف عليه تب ونعزله، بعدين بنجيب هيت شرينك ونربط عليه. هاي هيك يا اخوان، شايفين البنات شلون وزعتن فردتن عن بعض، لان كان مطعجات كثير. هسا ايش بدي اعمل؟ بدي اعري الاسلاك من ورا على اساس اطابق الاسلاك كل سلك على البن. تفرجوا معي.
هاي هون يا اخوان بعد ما طبعا رتبنا البنات وزبطنا وضعنا هيك بالطريقة اللي انتم شايفينها. جبنا جهاز الفحص وبدنا نفحص نشوف شلون الوضع، نشوف اي سلك مطابق لكل بن عشان نقدر نرسم مخطط لهذا الفيش، وهذا المخطط راح يتطابق مع الفيش الأصلي لما كان راكب طبعا، حتى نقدر نلحم طبعا كل سلك مع السلك المقابله بالوصلة الثانية. طبعا ما بنعتمد الألوان في هاي الحالة، راح نعتمد فقط على التوصيل وإيش هو الترتيب تبع السلك وين بكون وعلى أي رقم من 1 ل19. طبعا هاي هون الوصلة مثل ما احنا شايفين، راح نحدد كل سلك وناخذ السلك تبعه. هسا احنا حددنا سلكين بين معنا على الجهاز، وراح نشوف هالسلكين هذول هن هي قاعدين نفرد فيهن حتى يبين معنا. شايفين السلكين هذول هاي موجودين هون لون احمر وابيض. هيك احنا بنحدد السلكين هذول وبناخذ الارقام تبعاتهن ومطابقهن على الوصلة الثانية. نفس الاشي نفس المبدأ، بنجيب الفيش الثاني ومنطبقه نطبق عليه عفوا الفحص زي ما طبقنا على الفيش هذا. طبعا يا اخوان هون بلشت هيني بلحم بالاسلاك مثل ما احنا شايفين. طبعا عملية الحام عملية معقدة شوية لانه الاسلاك رفيعة جدا وبتغلب يعني مثل ما قلت لكم، يعني اللي ما عنده طولة بال لا يبلش بهالبلشة هاي. طبعا كل الحام طبعا كل ما حسب المخطط اللي رسمته على ورقة، يعني مخطط هيك تسلاية بقلم وورقة هيك حيالله ورقة. هون مثل ما احنا شايفين هاي هنا طبعا جهاز الفحص راك وصلت عليه سلكين رفاع. بدنا نفحص مثلا هون من الفيش هذا للفيش الثاني بعد ما لحمنا ولفينا بتب وكل شي وجهزنا الامور حتى نتأكد ان الوصلات انهن مظبوطة 100% ولا لا. طبعا ولاني ماسك الخليط طبعا بيدي وبفحص بايدي الثاني بس هيك عشان اورجيكم الطريقة، لكن هسا بفحصن كلياتن واحد من 1 ل19 حسب الورقة اللي عندي محطة اني. طبعا هاي مثل ما انتم شايفين. بدنا نشوف هسا ايش الارقام المطابقة، وهاي هون مثل ما انتم شايفين. او لعله مثل ما طبقنا وفحصنا طبعا لوجدت انه في حوالي 13 بن هن اللي فعالات فقط من اصل 19. في عندنا 6 هذولا unused طبعا وما بدنا اياهم. هذول السلكين طبعا هسه بورجيك اياهم. هاي هون عندنا السلك الاسود هذا، والسلك الثاني السلك الاحمر. طبعا كل واحد جاي على بن مختلف عن الثاني ما بيتطابقن مع بعض. لما رجعت للمخطط الاصلي طلعته من النت وجدت انه واحد منهن برضو كمان unused وما مش راح نستخدمه يعني نهائيا، مش مستخدم يعني على نفس الفيش. فراح نربط عليهن تب ونلزقهن ونسكر الامور ونرجع كل اشي تمام، فما راح استخدمهم. هنا عفوا اجينا حطينا لفينا التب عليه طبعا مثل ما احنا شايفين. بعد ما خلصنا لف التب جبنا مادة الدولوب اللي هي الاجو حطينا على الاطراف من هون ومن هون عشان لما يمسك الهيت شرينك يصير السلك. طبعا هون السلك بصير اقوى مع الهيت شرينك. وهيك بعد ما ركبنا الهيت شرينك بدنا نحميه بقداحة سجاير. طبعا بعد ما خلصنا وكون هيك الوصلة جاهزة صار السلك واحد طويل وشغلناها وجربناها ما شاء الله عليها. ويعطيكم ألف عافية.